سؤالك بالتحديد وش هو؟ وضح، ما فهمتش السؤال. السؤال هو هنا في التقرير هذا تاع راديو الزملة، وهذا راه تقرير حصري لراديو الزملة قناة البوليساريو. نعاود لك واش راهم يقولوا، ركزي ركزي سيدتي. من أجل تقوية الأمن ومتابعة أفراد القوى الجهوية للشرطة، حل اليوم بولاية العيون وفد من الشرطة المركزية يرأسه الأمين العام للشرطة الأخ إبراهيم عند الله. راهو يقول ولاية العيون، هل تعرفين ولاية العيون أين تقع؟ في الصحراء الغربية. Donc على المحيط الأطلسي. واه. Donc انت سيدتي تظنين بأن البوليساريو راهم موجودين في العيون على المحيط الأطلسي، راهم يتبحروا. هذيك بلادهم يتكلموا عليها، حتى لو كان خارج يعني البلاد عندهم الحق يتكلموا عليها. هذوك راهم يدافعوا على بلادهم. انت والله انت تدافع لصالح من؟ وستنى لصالح السيدة دبدوبة من؟ والله هذا السؤال صدقيني نسأله والله لنفسك. صدقيني. انت راك لصالح من تدافع؟ السيدة لصالح من دبدوبة تعمل؟ سامحيني دقيقة برك، والله راح نعطيك معلومة تفيدك حياتك كامل، وأقسم لك بالله غير راح تفيدك حياتك كامل. تفضل. التقرير هذا من راديو الزملة القناة الرسمية لميليشيات البوليساريو. حاشاك، مش ميليشيات، اسحب كلامك. هسنا نكمل سيدتي، خليني يا السيدة دبدوبة، انت تقلقي في ساعة درك تفهمي، صدقيني راح تتفقي معي. هذه القناة تتكلم بلسان المخازني. تتكلم، اصبري اصبري ما تروحيش لسان للمخزن. مخزني. اصبري اصبري، راهي راديو الزملة راهي تابعة البوليساريو. وش بيك هذا؟ راهي القناة الرسمية للميليشيات البوليساريو، راني مانيش انا اللي خالقها، راهي كاين موجودة، تروحي تشوفي بنفسك. هذه القناة كي تقول لك ولاية العيون، ولاية العيون راهو مخيم العيون الموجود في تندوف. راهي تندوف، راهي ولاية العيون الحقيقية راهي تقريبا جنة، راهي ما كانش ولاية جزائرية تقدر تقارنها مع العيون المغربية. معليش خليني نتكلم لك في ذا النقطة اللي راك تقول جنة وتمدح فيها وتشكر فيها. ما تفضلي. خليني نتكلم. تفضلي تفضلي. فرنسا لما كانت في الجزائر بنات طرقات وبنات عمارات وبنات مستشفيات، وحتى يعني كانت تداوي الجزائريين في المستشفيات. الاحتلال اللي يبني ويشيد باش كي نقولها لك، باش يعطي شرعية لاحتلاله. اختي وراح لك الصوت، على بالي كي تشوفي في الصور ما تخلعيش اختي، انا نهار شفتهم الخطر.